السلام عليكم. اخيرا من بعد ما داز الشهر على الباك، جيت انا باش نعاود لكم التجربة ديالي. المهم الباك كما كنعرفوا بلي راه شي حاجة عندنا في المغرب، شي حاجة كبيرة بزاف، شي حاجة اللي الاخر اخر ما كاين في الامتحانات. so داكشي علاش كتلقى شي واحد كيمشي يكيتي الحياة ولا كيدير game over الى سقط. داكشي علاش جيت باش نعاود لكم كيفاش جاز الباك ديال هذا العام ديال 2026. بطبيعة الحال في اي باك خصهم يديروا لنا شي مفاجاة، شي حاجة بحال هكا، خصهم يسمكونا. واول نهار حطوا لنا ال physique، بطبيعة الحال اول نهار كندوزو فيه ال physique حطوا لنا فيه كتاب ديال الابتدائي 12 صفحة على شكل كتاب حاطينه لينا. بطبيعة الحال اللي كيقول لك راه داك الكتاب صعيب ولا شي حاجة بحال هكا، داكشي ساهل، داكشي راه ماشي كثير، غير راه ماشي كثير، واخا كثير ولكن راه في نفس الوقت ماشي كثير، حيت الا قال لك شي واحد 12 صفحة انت كتخيلها باللي كامل دوك الصفاحي راه غير اسئلة. بطبيعة الحال دوك الصفاحي كاملين اي سؤال اي صفحة كتلقى فيها واحد جوج اسئلة ولا كاع غامي بيان كاع ما فيها اسئلة. المهم بحال هكا، داكشي علاش راه بحال الا قلتي غا واحد ورقة ولا جوج، ماشي كاع شي حاجة، ولكن ما يمكنش تكملها في السوايع الا كنتي اينشتاين كنتي خدمتي كلشي. المهم كنتي كتخدم نهار اللي سهرت الليالي بنهارها، سهرت اليوم بنهارها، لكن ديك كتلقى ليل ونهار غتجاوب عليه، ما نكذبوش. وبطبيعة الحال جينا باش نعطيكم شي نصائح نديبانيوكم، فهمتي، الناس اللي غيطلعوا الباك واللي معاودين العام واللي جايبين استدراكيه. فكرتوني استدراكيه هذا اليوم الثاني ديالهم، so التوفيق. يلا دابا خرجوا من عند ال maths وانا كنصور فيه. المهم بالتوفيق وان شاء الله تنجحوا. راه الا سقطوا راه شي حاجة عادية، راه ماشي زعما نهاية العالم، ما تكيتيوش، راه باقي باغيينكم. المهم اللي معاود العام واللي يلاه غيطلع واللي عنده شي مشكلة في ال maths، انا كنصحك بواحد السيد يقول لك سول المجرب وما سول الطبيب. لا صح، المهم هذا المثال انا ما عارفوش، المهم اجي سوقي. المهم حنا نعطيكم الاستاذ اللي نقدمه. طبعا الحال في هذا اليوتيوب والناس اللي كيديروا المحتوى، الاستاذ الوحيد اللي يمكن تفهم عنده واخا تكون هذا الحيط هو أدردور، هو التقاش. وعارف داك الاستاذ راه من الاخر انا ماشي كنطبل ليه، ولكن راه استاذ ناضي، حيت راه فاش كنت طالع انا من الباك راه ما كنتش فاهم حتى شي لعبه، و الحمد لله ولينا كنجيبو بطبيعة الحال المعدل 10 ديال 11. المهم كنجيبو المعدلات ديالنا. واللي كيقول لك بلي راه خصك ضروري تكون فاهم كامل هاد الاعوام بزاف كتقرا باش تجيب النقطة، كذاب، ما تيقوش الا في ال maths. المواد الاخرى واخا تكون ما عمرك قريتي شي مادة راه غادي تجيب فيها النقطة، الا كنتي كتقرا بهاد العام بلا ما يكتب عليك شي واحد، كتب عليك كذاب يقول لك راه خاصك تقرا. انا ما عمري قريت شي كتاب، ما عمري فتحت شي كتاب، فهمتي، الطفال كاع ما عندي. كيكون عندي دفتر كنجمع فيه المواد كاملين، وكنمشي في ال sixième وال cinquième، وطلعت للباك وسلكت. المهم كنديباني، واخا بنادم كيقول لك راه ما دير والو حيت ما كتجي، فهمتي، ما كتقراش، ما كدير كتقرا، سير الله ينور. وبطبيعة الحال كنقول لكم اللي نجحوا مبروك، ولا عندهم استدراكيه كما قلت راه ما تخافوش، اللي نجحوا راه مبروك، اللي سقطوا راه عادي جدا، بلا ما يبقى فيكم الحال وصافي.